اهلا المتابعين، كنتمنى كاملين تكونوا بخير على خير، وهذا الفيديو لقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. رمضان كريم وعواشر مباركه، ورمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. ولاي واحد عندي في القناة كنتمنى ليه داكشي اللي كيتمنى في حياته، واي واحد شاف الفيديو ما ينساش يخلي ليا like و commentaire زوين، ويدير يفعل الجرس باش يبدا يوصلوا اي جديد رميتو في القناه. المهم انا عارفه دايرة الفالطه، ملي دخل رمضان ما رميت حتى فيديو، ما صورت حتى فيديو لظروف خاصة على وديش، حيت بحال هكا بعض المرات تنكون في الدار، بعض المرات تكون خدامه. المهم ديك الساعة دابا ندير لكم شي فيديو ونشرح لكم شنو نوعي، شنو كنخدم، وعلاش كنكون ما ترميش كل نهار، وبزاف الحاجات. المهم داكشي علاش كنكون مشغولة. اليوم اللي كنت ما خداماش هكا بالصباح، كنت جالسة غير في الدار، صورت لكم فيديو. وهذا النهار مع كنت نيت بوحديتي، صافي كان عندي كيفاش ندير نصور، كان عندي الخاطر الصراحة باش نصور. وهذا ما كنتش غير بوحديتي، غير انا واختي في الدار، كانوا الدار خارجين، صافي داكشي علاش صورت. وهذا حيت ملي كنكون بحال هكا مع الدار ولا مع العائلة صافي كنبقاو ملهيين، كندخلو كاملين الكوزينة، كنبقاو نضحكوا مجمعين في الكوزينة، صافي ما تنسى هذيك الفكرة ديال انه نهز كاميرا ولا نصور ولا نشارك مع المشاهدين داكشي زعما اللي تندير كل نهار. واخا زعما هادشي راه زعما اي واحد راه كيديرو في دارو هذا، وهادشي كامل راه كنديروه كاملين، غير هي تعجبني انني نشارك زعما بصفتي انني بنت مازال تنتعلم ويلاه باديه، وهذا تيعجبني نشارك مع الناس، يعجبني ال commentaire، لا هذه خسرتيها، لا هذه زوينة، لا هذه كيفاش دار، لا هذه كيفاش تصاوب، لا هذه خصها تكون هكا. كيعجبني هذا الشيء هذا نشاركو مع الناس. المهم هنايا راه نص الصباح، يلا لقيتوني هكا غسلت وجهي، هنا كنت كنوريكم شنو كندير هكا في وجهي، وشنو شي حاجة شي كنت شريتهم جدادين مازال ما شاركتهمش معاكم. بديت كنوريهم ليك بحال دابا هذا ديال Avène ديال les points noirs، حيت نتوما كتشوفوا البشرة ديالي انا عندي غير les points noirs المشكل ديالي. والصراحة انا تنجرب معاكم وتنوريكم باش تشوفوا. ديك الساعة اللي عجبني غنقولها لكم، ما عجبنيش غنقولها لكم. بالنسبة للبنات اللي غتسولني على شي حاجة في la vidéo درتها ولا شافتها في la vidéo، ترجعي لواحد الفيديو عندي راه قديم، راه غادي تلقى فيه التفسير ديال اي كل حاجة، وكل حاجة لاش كانت تصلاح، ولا كل حاجة لاش كنديرها. راه عندي فيديو خاص بداك الشيء. المهم ها نتوما الفيديو ديالنا راه بسيط جدا، انا غير تنشارك معكم النهار ديالي وصافي. المهم الا بانت لكم شي حاجة ما هياش شاركوا معايا، هذه لا هذه كيفاش دار، ولا هذه شنو خاصها. المهم انايا كنتقبل الاراء ديالكم، حيت انا يلاه مبتدئة ويلاه باديه مازال ما عارفاش. ومرحبا بالاراء ديالكم، غنتسنى الاراء ديالكم في les commentaires. المهم هنا كما كتشوفوا البنات، هنايا راه جيت تنغسل شي معنات كانوا عندي، نحيدهم عليا هما الاولين. المهم راه فيديو بسيط جدا، راه شاركت معكم داكشي اللي كندير، كيف الكاميرا كيف بلا كاميرا، صورت عادي راسي، راه بعد ما كنسى انني كنصور. خدمت عادي صافي، ساليت معناتي داكشي، حيد داكشي بالزربه عليا، راه قطعت حتى كملت كلشي صافي. وهنا جيت ديك الصراحة بغيت شفت واحد التحلية، كنت شفتها وعجباتني وجيت بغيت نجربها. المهم هنايا راه مشيت خديت داكشي اللي خاصني ورجعت. المهم صراحة التحلية هذه جربتها زوينة، داكشي علاش انا قلت غادي نصورها، جات زوينة غنقولها لكم في المونتاج، ما جات زوينة غنقول لكم ما جات زوينة. المهم الصراحة كانت زوينة، الصراحة التحلية صدقات ليا زوينة، لا هي داكشي الاخر اللي درت دابا تشوفوه في الفيديو. المهم البنات سمحوا لي على الصداع، الا سمعتوا شي صداع ولا شي حاجة، راني كنمونطي لكم من الخدمة، راني ما ساليتش البارح باش نصاوب لكم المونتاج، داكشي علاش حتى جيت اليوم الخدمة عاد تنمونطي لكم الفيديو. المهم هانتوما كما كتشوفوا اطرو ديال الحليب، السكر. بالنسبة للسكر في الفيديو انايا درت هي 5. بالنسبة لي انا الحلاوة حيت كنبغيوها شوية ناقصه في الدار، على حسب الوالدين ديالي ما تيبغوش الحلاوة كثيرة، هي دارت 5، انا درت غير 3 ديال المعالق كبارين ديال السكر، وصراحة جات مزيانه. ديروا 3 راه كافيين، 3 ديال المعالق ديال السكر، واحد sachet ديال كاكاو المر، ها نتوما كما كتشوفوا في la vidéo، واحد sachet واحد ديال كاكاو المر. وبالنسبة لهاد المعلقة هذه راه معلقه ديال الدقيق، هذه راه معلقه عامرة ديال الدقيق. صحابي انا واش الدقيق كان كيبان لكم في la vidéo، الساعة ملي دابا كنمونطي ما لقيتوش ما باينش. المهم هذاك راه دقيق. وبالنسبة لهاد flan هذا ديال الشوكولا هو راه sachet واحد، بالنسبة انا في الفيديو شفت غير sachet واحد راه كافي. انايا مع كانوا عندي جوج ديال les sachets، درت جوج ديال الشاسيات، جاو الصراحة عطاوها مذاق حسن الصراحة. درت جوج ديال les sachets ديال ال flan، صراحة زادوا زين هذاك ال sachet الثاني، هو غير واحد راه كافي. الا عندكم جوج ديروا جوج، عندك واحد خدم بواحد. وبالنسبة لهداك بيمو صابلي، خذوا اي بيمو عادي ما فيه لا شكلاطه حتى حاجة، غير صابلي عادي. خذوا يا هذاك اللي خديت انايا، يا هيرميس العادي. المهم انا درت تما 4 ديال الباكيات، خذوا حتى 5 راه يقدوكم. الا كان ال moule كبير خذوا حتى 5 6. بالنسبة انا ال moule ديالي جاوني دوك 4 5 هو ديالو. المهم هنايا بالنسبة هنا مايزينا، انا راه نوريكم. المهم شدوا العبار هو هذاك، وديروا الفيديو وعاودوا ديروا وقيدوا داكشي في ورقة. المهم هنايا راه درت المعلقة الاولى وزدت المعلقة الثانية، المهم وزدت المعلقة الثالثة. المهم 3 ديال المعالق ديال مايزينا، مايزينا 3 ديال المعالق. المهم صافي هنايا كتمشيو كتديوه فوق الحرارة وتبقاو مع التحريك المستمر حتى هو يبان لكم ثقال. المهم هنا راه كنت ديتو، هانتوما كتشوفوا راه سخن. المهم هنايا بقاو ديوه فوق الحرارة حتى تشوفوا بلي راه بدا كيتقال مزيان. عاد ديك الساعة صافي تحيدوه من فوق البوطه. وهنايا كتجيبوا واحد كاس ديال الحليب، المهم انا درتو في ديك الزلافه، داك بيمو بحال باش يرطب ليكم كديروا شوية في داك الحليب وكتستفوا في ال moule ديالكم. المهم بالنسبة انايا ال moule هذا الصغير جاني مزيان. المهم ها نتوما نخليكم على فيديو باش تشوفوا على خاطركم وتمشيو معاه بشوية بشوية. المهم ها نتوما كما كتشوفوا راه كندير البسكويت ديالي، وعاد كندير فوق منه داك الخليط، وندير عاوتاني الطبقة ديال البسكويت والخليط، الطبقة ديال البسكويت. الصراحة في المرة الاخرى كان عندي مازال زايد مني شي بسكويت، كنت غنكمل الطبقة كامله، ملي عندي واحد راه درت غير النص. صافي عادي ماشي مشكل، ديروا نتوما خمسة بحال هكا كان moule صغير، ديروا خمسة ديال البسكويت ديال صابلي. المهم في التزيين ها نتوما راه خليتها هنايا راه تبردت، راه خليتها فوق في الكوزينة شوية تجدات راساتها، وعاد دخلت الثلاجة بردت، عاد جيت هنا كنزينها. المهم في التزيين راه تقدروا ديروا قبل من دانون ديال دانيت، تقدروا ديروا دانون ديال الشوكولا، عاد ديروا دانون دانيت وتزينوا ديك الساعات من الفوق. المهم ديك الساعات كيبقى الراي ديالكم في التزيين، انا غير دانون دانيت وهكاك des biscuits من الفوق صافي. المهم هنا بالنسبة لهنايا راه جيت كنصاوب عاوتاني، ساليت هذا دخلته الثلاجة باش يبرد، جيت كنصاوب les quiches. المهم هانتوما كما كتشوفوا شحرت شوية ديال البصله مع الفلفله حمراء والفلفله خضراء. هنا الكفتة جبتها جامدة من الفريغو، داكشي خليتها صافي، خليتها هنايا قلت تتنزل على خاطرها. المهم هانتوما انا كما قلت لكم راه غير تنتعلم، غير مبتدئة تنتعلم، راه ماشي عارفه ولا محترفه في الطبخ ولا شي حاجه، راه انا غير تنتعلم. هادشي راه انا غير شفتو وعجبني وقلت نوض نديرو. بالنسبة للناس اللي غتقول لي لا راه شي حاجة في هذا، انا غير متعلم، انا ديروا commentaire على حسب التعليم ديالي، واش غادا في التعليم ديالي مزيان ولا غير نهدا الحبس، حيت انا غير متعلمه. راه تنشوف في فيديو تنضحك على راساتي، تنقول واش كنت زعما كنتعلم مزيان ولا لا. المهم انا غير متعلمه. ال dessert هذاك ال dessert غير شفتو وقمت قلت انا نجرب ونشوف، ولكن الصراحة صدق زوين، جربوا على حسابي صدق زوين، والصراحة في رمضان الصراحة زوين. و les quiches حتى هما راه غير شفتهم وعجبوني وجاوني ساهلين، وانا déjà عندي les quiches في الدار، داك علاش قلت نجرب هاد الوصفة هذه وهاد الطريقه. المهم هنا كما كتشوفوا خليت صراحة طفيت ساليت الحشوه، طفيت عليها تبرد. هنا جيت درت واحد دانونه مسوسه، جوج بيضات، شوية ديال الخميره ديال الحلوى، هذا واحد معلقه ديال مايزينا. ديروا يا معلقه طحين يا معلقه مايزينا صافي. وهنايا جيت تنخلط وجيت صافي تا تخلط لي داكشي كامل، عاد زدت عليه ديك الحشوه ديالي ديال ديك البصله والفلفله اللي طيبتو مقلة. المهم ها نتوما شوفوا la vidéo، ولا كانت شي حاجة قولوها ليا، كانت شي حاجة خصها تزاد قولوها ليا باش نتعلم معاكم. المهم هنايا صافي ساليت التعمار ديالهم، درت ليهم الفرماج من الفوق ورميتهم في الفران هكا تحمر ديك la pâte وتحمر شوية ديك الفرماج ويذوب. المهم عرفت نطيبهم قولوها ليا، ما عرفتش قولوها ليا. وصافي هذا هو الاخير ديال la vidéo ديالنا، وهذه هي النهاية ديال la vidéo ديالنا. وشاركت معكم النهار ديالي من الصباح حتى الفطور. الصراحة ما كملتش داكشي الاخر لانني كنت مدروكه خصني نسالي. وهذا هو la vidéo ديالنا، كنتمنى الاعجاب ديالكم وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.